السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في يوميات ام شمس. كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. اليوم غادي ان شاء الله لواحد البلاصة كيقولوا ليها واد الجنة، وبغينا نشاركها معكم. راه فيها المناظر زوينين بينه وبين اكادير شي ساعة المكانه. ساعة المكانة تقريبا. ساعة كاينه بين اكادير وايموزار، هذوك الشلالات ديال ايموزار. donc هذه الطريق ديالها. دابا حنا شادين دابا لهاد الطريق ان شاء الله. وبغينا نشاركوها معكم. هنا هذه منطقة سياحية بامتياز، تبارك الله، كاين فيها ما يتشاف. هانتوما كتشوفونا، كاين هذوك المحلات اللي كيعصروا اركان، كاين كيبيعوا شي ديال اللوز. هنا راه اركان، راه موجود اركان. هي طريق إيموزار. معايا. شوفوا الصناعة التقليدية، شوفوا انتم الخوابي، تبارك الله هادشي هذا، شوفوا المناظر واعرة. داكشي زوين. واحد الدار مبنية بالحجر حتى هي، اللي غنشوفوها دابا. هي الطلعة كاملة بالحجر. ها هي. ها هو راه الدار هادي راه كلها مبنية بالحجر. هانتوما دابا حنا عند السي حماد، ياك، بائع العسل، راه مشهور في هذه المنطقة هذه. ها هي راه عندهم راه كاين في الطريق ديال كاين في الطريق ديال اييه ديال الخروب، هذه ديال الخروب. هانتوما ها هي، ها هو تبارك الله. هذا فيه الدغموس والخروب، هذا فيه الدغموس. والثمن مناسب الصراحة، وداكشي عنده زوين. عنده الجودة وعنده شي حاجة زوينة. كاين عنده ديال الربيع، ها هي ديال الربيع، ها هي. ها انتم نوريكم ديال الربيع، ها هو ديال الربيع، حتى ديال الربيع حتى هي تبارك الله زوينة. ها هي تراها من ريحتها تبارك العسل الله. من الريحة راه كيبان لك. راه كيلقى شي داك ديال لا ديال النحل، هذا حتى النحل. هانتوما كتشوفوا داكشي. هذا ديال العرعار، ها هو حتى هو راه شي حاجة ممتازة. هذا اللون ديالو مغموق شوية. اللون ديالو مغموق هذا. لا داكشي عنده زوين الصراحة. هذا راه ممتاز حتى هو تبارك الله. زوين. هانتوما راه منطقة معروفة بالعسل، واللي جيتو مرحبا بكم عند السي حماد. مرحبا بكم عند السي حماد. ايوا راه عنده داكشي الجودة. اييه كاين الدار. اييه تتمنى ان شاء الله. مسكين راه كيعرض علينا لدارو، يعني الناس كرماء، الناس ان شاء الله. تعطينا نمره التليفون ديالك تبارك الله. ياك وقت ما خاصنا شي حاجة ولا هذا نجيو لعندك تما ان شاء الله. ان شاء الله. راه عنده الحال، عنده قال لك الحال في الدار، وعنده تبارك الله داكشي زوين. وعطينا دابا شي داكشي عنده زوين. هو راه كان في الطريق. ياك اللي كتنصحنا به انت دابا. صافي صافي دابا هذا يدي هذا. ها هو فين كاين. اذا صافي نديو هذا ياك. دارو فين كاينه. كاين هذا وكاين العرعار. كاين هاد الجهة. العرعار تا هو بان لي راه تا هو بان لي هذا راه كل حاجة. من بعد ما جينا من عند هاد السيد هاد مول العسل، عرض علينا مسكين الغداء، قال لك جلسوا تغداو معايا. والناس الكرام تبارك الله، الكرماء. واد الجنة. قالت لكم شميشة مرحبا بكم في واد الجنة. ها انتم النخال، طبيعة، مناظر زوينين. مثل الموسيقى. ها انتم الله. هنايا راه بلاصة العسل، ها اركان، ها النخل. هذا منظر جميل. وادي تمزركوت vallée تمزركوت. يعني هنايا راه تبارك الله عامر بالعسل، المناظر كاين واحد زوينين. الواحات هنا، واحات ديال النخيل. شوف تبارك الله المنظر كيدير، منظر رائع جدا. شوفوا تبارك الله. بغينا نتمنظروا، بغيناش نجريو نديرو السرعه. هيا عميتو. الماء تبارك الله هابط. هيا رمضان، هيا إلياس، هيا أبي، هيا ماما، هيا أنا، هيا بابا، هيا إلياس. تبارك الله راه ديور مبنيين أنا هيا بالحجر. هيا ماما. تبارك الله. شوفوا الجبال، الطريق راه دايرينها دايزه من الجبل. شوفوا التمر ابلوح. شوفوا هاد المناظر تبارك الله. شي صرح زوين. شوف هذا السلاوي دايرينو الناس هنا معلقينه شوفوا الجبال، شوفوا المناظر. هاد الواد راه كان فيه الماء ونشف مع الجفاف. بقى تقريبا شي 7 كيلومتر اللي بقات لينا الطريق. ونوصلوا ان شاء الله. راه كيصلحوا في الطريق. هانتوما شوف التراكسات كيقادوا خدامين التراكسات هنا. كيقادوا في الطريق. هيا عميتو، هيا إلياس، هيا أبي، هيا ماماتي، هيا عميتو. كاشت، شي بلاصة سميتها كاشت. إلياس. غيصوبوا لهم شي طريق تقريبا فيها تقريبا شي 8 كيلومتر اللي غادي يصوبوا لهم هنا. هانتوما التراكسات. هما راه كيصلحوا في الطريق. فين غاديين دابا شميسه؟ فين غاديين؟ فين غنمشيو دابا؟ فين غنمشيو دابا؟ فين غادي؟ وادي الجنة. وادي ما يتسالى، vallée de paradis ولا كنقولوا valley paradise. Paradise. شوف واحد المنظر تاني هنا رائع، هادشي بالقصب. واحد القهيوه هنا ممتازة رائعة، مديره الطواجن ومديره المسائل. ايوا تنجيو ونضربوا ان شاء الله شي طاجين هنا، بقينا طواجن تما. شوفوا تبارك الله واحد البيوت هنا، نصوروا هاد البيوت هادو. شوية. زوينه. هانتوما الجلس هاد الكليسه شحال زوينه، جلسه زوينه. هيا دايرين الطبالي هنايا، دايرين حسارات، دايرين البيوت بداك القصب. راه كان عامر بالماء، دابا راه قلال الماء. مناظر زوينين، شوفوا الجبال. ماني غير بلاصتي. وصلنا. كاين راه غير من بلاصتي فول كاين. Vallée du Paradis انت ما يديت ياك غير غتكيزن راه دوارن مزيان واخا. اذا انا بلاصتي غير ياك. حنا دابا راه وصلنا. زعما مساكيننا واخا الله يرحم الوالدين. اسكلو هي الدار. اسكلو هو الظل. الناس دابا هنايا راه كيبلاصيو هنا كيباركي. وضروري غتطلعوا على رجليكم صور هذيك شويه. البلاكه ديال وليدي باش يعرف. ها هي شويه صور هذيك البلاكه. كاينه الهبطه. غتبلاصي حدا هادي. مزيان بدات. زيد زيد. كاين الظل هنا. الا بغيت تخرجي النجاة تخرجي من الباب الاخر. ها انتما البلاصه هذه راه فيها القهاوي وتبارك الله راه كاينه الطريق. نتوما بشويه بشويه، اجيو اجيو اجيو، راه كاين الطريق شويه ولكن راه ملي كتوصلوا اجي شمس اجي. هانتوما ملي كتوصلوا راه كتنساو هاد الشيء كامل. هاد الطريق راه ملي كتجيو كتوصلوا كتحطوا الطوموبيلات ديالكم في ال parking وكتزيدوا شويه على رجليكم، بقاو تمشاو على رجليكم. راه حبيبه كانت تشري جلابي هانتوما هنايا راه الطريق راه شويه. السلام عليكم بناتي. دايرين هادشي زوين. هما دايرين هنايا القهوة، دايرين الجلسات البيوت، جلسوا الناس كيديروا الماكلة. هما les grottes ودوك المغارات مغارات الجبل تا هما كاينين هنا، هانتوما كتشوفوا. شوف هذيك المغاره حتى هي قداش ديك المغاره. بشويه اللي كتبقى. ديميكا واحد المغارة قداش هي. شوف. هنا les touristes تا هما كاينين هنا. راه جودة. بقى لنا تقريبا شي 3 كيلومتر اللي بقات لينا، 2 كيلومتر اللي بقات لينا. شوف قهوة ياك المطعم. مطعم داروا فوق في الجبل. هنا restaurant. restaurant. كافي. مسدودة. تبارك الله راه كاين حتى شي حاجة واعرة زعما مخدومة تقليديا، ولكن مخدومة يعني مبنية ومصلوحه يعني كما ينبغي. السلام عليكم. هانتوما. ها واحد القنطرة. يا سيدة وسيدة والله. مناظر رائعة. مناظر رائعة شمشة ياك. مناظر رائعة. مناظر رائعة جدا جدا. مرحبا بكم جعدنا. جيو عندنا. قالت لكم شميشه مرحبا بكم مشاهدين، جيو عندنا. زوينة. جيو لهاد البلاصة راه زوينة. أجواء. فيها مناظر زوينين. زوينة لعاف. بلادنا تبارك الله راه فيها ما يتشاف، فيها داكشي زوين. زوينة. واخا الطريق يعني ضيقه شوية. بعيدة شوية. وما مصلوحاش ولكن مزيان، ولكن راه ملي زعما كتمشي دايز. في البلاصة كتشوفها راه كتنسى هادشي كامل، كتنسى ديك الطريق وتنسى. شوفوا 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 تبارك الله، شوفوا ها. هانتوما بحال هاد المناظر دابا. زعما كاين الزوار. راه كاين الزوار زعما صراحة كيجيو الناس بزاف. شوف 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 شوف. بحال الاولى. السلام عليكم. ولد ما كتجيش لاباس درم صحت لاباس كلشي بخير ياك. هنا ارتق ما من غير نخدمي ارتق ما امان انت سيان ما كتقال مي من قال مي تيسي واخا في كيديميك الله يرحم والديك. الله يرحم والديك. سامحة. شوف راني الناس كيكريو هنا. كنت راني. يا. هانتوما شوفوا الناس جالسين هنا دايرين القهوة، دايرين الناس كرماء. هاد المرة سقات الماء من العوينة، عندهم شي عين هنا. شربوا شوية الماء ديال اسيف الجنت. راه شوف واد الجند. هذا الخضار. بالشيفا. بسم الله. الماء زوين تبارك الله. شوف المعدن زوين. لا لا الماء ديال الواد راه هادو بالعين راه زوين. الله يعطيك الصحة. تيكون تيما ديوير إوا خدمت كون تدور شوية غير أتكن غير. امين. تبغى سادة تقول تغير تكاع. تعرضي كان يروم من كل ايتي من سنة سنة ايتي من سنة مصدر اخرين كاع واصلنا غير من سنة تيكان وبلاش كي داري ولت ماتنا غير سوكادير. ايوا نكدر سنين والسنة غير. شميسة انت كتبغى هضري معاها هضري معاها هضري معاها دوي معاها. عطيني نشرب. دوي معاها باش الحاجة تقولي ليها ما تسكرت. امين يا رب العالمين. يلا سوا تمام. تبقي هنا شميسة تبقاي؟ ها تبقي هنا؟ تبقي هنا عدد المرة هنا؟ ها تبقي هنا تهلا فيك مزيان. علاش؟ هاك. صافي. صافي زوين. انا شرب انا توا. يلا هاك شربي باش نرجعوا للغراف للسيد. يلا سربي يلا. المعدن زوين.